بنتي رادت كيكة هيلو كيتي بعيد ميلادها، وأنا سويت لها هيلو كيتي شخصيا. تعالوا أخذكم مراحل عمل هاي الكيكة. نحتت كيك وغلفتها بجناش شوكولاتة. أنا استعمل جناش الزبد تحت عجينة سكر، واستعملت عجينة كيك بوب، يعني بقايا النحت نفسها عجنتها ويا جناش شوية، وسويت الخدود وسويت الإذانات. بعدين غلفتها بعجينة السكر بهاي الطريقة. استخدمت هاي الكاشطة المرنة مثل ما تشوفون، كلش ساعدتني انه املس العجينة. استخدام الادوات كلش مهم. طبعا اصعب شي بهيلو كيتي يعني مكانات الملامح مالتها لازم تضبطوها كلش، لان اقل تغيير راح يطلع غير شكل، يطلع شكل يخرع. وسوينا لها هاي الكيكة وثبتناها على أعواد خشبية. إن شاء الله تكون عجبتكم الكيكة. تعادل تقريبا كيكة طابقين. سوينا كيك بوب ومكرون همينة، المقاطع مالتها موجودة على قناتي، لا تنسون تشتركون.